بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. اليوم المحاضرة الأخيرة من محاضرات علاج السعال. وصلنا عند علاج السعال الرطب الوتكف. رح ناخذ هون مذيبات البلغم الميوكوليتيك. أول دواء هو الأمبريكسول. الأمبريكسول هو عبارة عن الشكل الفعال لدواء البرومهيكسين، الأكتيف فورم أوف برومهيكسين. طبعا رح يكون أسرع من البرومهيكسين ومفعوله سريع جدا، يبدأ بعد نص ساعة من أخذ الدواء. حكينا هو مذيب للبلغم ويؤخذ بعد الطعام مع شرب كميات كبيرة من الماء. ممكن إعطائه للمدخنين ويستخدم بحذر مع مرضى الكبد، وممكن إعطائه لمرضى الكلى. هون علشان يكون آمن لمرضى السكر والضغط لازم ننتبه على علبة الدواء إن نشوف مكتوب عليه الكحول فري أو شوجر فري. الحامل بيكون كلاس سي، ولكن ويفضل استشارة الطبيب. يستخدم من 2 فما فوق، أما أقل من 2 يفضل استشارة الطبيب، وبالعادي الطبيب بيكتب له 2.5 مل مرتين باليوم. وزي ما بنعرف ممكن استخدامهم بالسبرم فيسكوزيتي. الآثار الجانبية: مشاكل بالجهاز الهضمي، حكة جلدية وطفح جلدي. الجرعة من 2 ل6 سنوات 2.5 مل 3 مرات باليوم بعد الطعام. من 6 سنوات ل 12 سنة 5 مل مرتين إلى 3 مرات باليوم بعد الطعام. البالغين ممكن أعطيهم شراب 10 مل ملعقة كبيرة مرتين إلى 3 مرات باليوم بعد الطعام، أو ممكن أعطيهم قرص واحد مرتين ل 3 مرات. في عندي من عنده الأمبريكسول كبسول، بنعطى مرة واحدة باليوم بعد الطعام، بيكون مكتوب عليه A، معناتها long acting يعني طويل المفعول، بنعطى مرة واحدة. ننتبه على هاي الملاحظة جدا. أما القرص مرتين إلى 3 مرات. الأسماء التجارية زي ما بنشوف: الأمراكس، الفليبران، الميوكورام، ميوكوسولفان. وهنا صور لبعض أدوية الأمبريكسول: الميوكوسولفان، الميوكول، والميوكورام. الدواء الثاني من مذيبات البلغم البرومهيكسين. زي ما بنعرف عشان يكون آمن لمرضى ضغط السكر لازم يكون مكتوب عليه الكحول فري أند شوجر فري. طبعا هو يعتبر آمن لمرضى الضغط والسكر والحامل. ما بنفضل لمرضى القرحة لأنه مذيب للبلغم. يستخدم بحذر مع مرضى الكلى، والمفضل لدى الأطفال. ويعتبر برودراك، ويتحول في الكبد إلى الأمبريكسول. طبعا أقل في التأثيرات الجانبية من الأمبريكسول، أو ممكن استخدامه في السبيرم فيسكوزيتي، ويؤخذ بعد الطعام. أقل من 2 يفضل استشارة الطبيب. مفضل لدى المدخنين. أما الآثار الجانبية: مشاكل بالجهاز الهضمي، وحكة جلدية وطفح جلدي. بيشبه الأمبريكسول بس بتأثيرات الجانبية يكون أقل منه. الجرعة نفس الأمبريكسول، بيستخدم من 2 فما فوق. من 2 ل 6 سنوات يعطى 2.5 مل مرتين 3 مرات باليوم بعد الطعام. من 6 سنوات إلى 12 سنة 5 مل مرتين إلى 3 مرات باليوم. أما البالغين ممكن أعطي أقراص، قرص واحد 3 مرات باليوم، أو ممكن ياخذ شراب ب10 مل 3 مرات باليوم بعد الطعام. 10 مل معناتها ملعقة كبيرة أو ملعقتين صغار. الأسماء التجارية اللي البرومهيكسين: ميوكوفري، بيسولفان، بروموسولفان، والميكولايت. ميكولايت مكتوب عليه الكحول فري والشوجر فري، إذا ممكن نعتبره آمن لمرضى الضغط ومرضى السكر. عندي دواء اسمه الكبسولات الجلومترول، تعتبر مذيب بلغم ميوكوليتيك. هو عبارة عن مستحضر عشبي يساعد في إخراج البلع. بيكون على شكل كبسولات، ممكن نستخدمها مرتين ل3 مرات باليوم، ومفيدة لإفرازات الجهاز التنفسي وعلاج البرد والسعال. آثار الجانبية: مشاكل بالجهاز الهضمي والتشنجات. الأستلسيستين يعتبر مذيب للبلغم، بيجي على شكل فوارات، أكياس فوارة. كان عيار 200 ملغرام. نحط كيس في نص كوب من الماء 3 مرات باليوم يشرب أثناء الفوران. أما عيار 600 كيس في نصف كوب من الماء مرتين باليوم ويشرب أثناء الفوران. الأستلسيستين هو مذيب للبلغم فقط. يعتبر الأنتيدوت أوف باراستيمول
توكسيسيتي. عند تسمم الباراسيتامول إذا شخص أخذ جرعة كبيرة من البنادول هذا بيعتبر انتيدوت أو مضاد له. آمن للحامل كلاس بي. الآثار الجانبية مشاكل في الجهاز الهضمي، تضيق في القصبات، إسهال ذو رائحة كريهة، جفاف بالفم ويرقان وإصفرار. في عندي تبخيرات من عنده اللي هي ميوكوميوسيل، تبخيرة تستخدم من عمر 2 فما فوق، تنعطى 2 باليوم من 3 ل 10 أيام، يعني ممكن أعطي تبخيرة 2 باليوم لمدة 5 أيام أو 3 أيام. هذه صورتها. بدي أحكي شغلة بخصوص التبخيرات. التبخيرات تفضل للسعال بالبلغم، أما السعال الجاف ما بنفضل نعطيه تبخير لأن ممكن يزيد الأمر سوء. آخر دواء مذيب للبلغم هو الأردستين. الأردستين في منه على شكل كبسولات، بما أنه كبسولات لا بنعطيه من عمر 12 سنة فما فوق. هون الاسم التجاري ميوكوتك، يعطى بعد الطعام، ما بنعطى للحامل ولا المرضع، آمن لمرضى الضغط والقلب، يعطى بحذر لمريض القرحة ومشاكل الكبد، لا يعطى في حالة الشخص كان عنده حساسية من السلفة. هو مذيب للبلغم، بيجي على شكل كبسولات بعيار 150، ممكن أعطيه كبسولة كبسولتين 2 باليوم بعد الطعام. أما إذا كانت عيار 300 معطي كبسولة 2 باليوم بعد الطعام. خلصنا أدوية المذيبات. هلا عندي العلاج السعال الرطب بس الطارد للبلغم. إذا كان الشخص قادر على إخراج البلغم بعطيه طارد للبلغم، طبعا هو غير آمن للحامل والمرضع. في مادة تستخدم كمقشع أو طارد البلغم الكوافينيزين، ودواء مشهور على شكل تابلت الميوسينكس، يستعمل بحذر لمريض حصوات الكلى، يستخدم لتخفيف أعراض السعال والبلغم في الصدر. الآثار الجانبية مشاكل بالجهاز الهضمي، ممكن طفح جلدي، نعاس، ظهور رد فعل تحسسي، ضيق في التنفس، تورم في الحلق والشفتين. بيجي على شكل تابلت عيار 600 ملغ، بعطيه 2 باليوم من عمر 12 سنة فما فوق. في منه على شكل شراب، بنعطى من عمر 4 سنوات فما فوق، من 4 سنين ل6 سنوات بعطي 2.5 مل ل5 مل 3 مرات باليوم، أما من 6 ل 12 سنة بعطي 5 مل ل 10 مل 3 مرات باليوم، أما البالغين 10 مل 3 مرات في اليوم. الماكسيمم دوز أقصى جرعة ممكن ياخدها هو 2400 ملغ. في كمان عندي هون شراب اسمه الدايبل سيرب. في عندي مقشع ومضاد احتقان، ممكن يستخدم هو كاكسبكتورانت بسبب مادة الكوافينيزين، طبعا مكتوب عليه الكحول فري، شوجر فري، وكلار فري. هون عندي الاكتيفيت اكسبكتورانت والبرونكوفيد اكسبكتورانت والكولفيد اكسبكتورانت والترايفيد اكسبكتورانت واليونيفيد اكسبكتورانت. هون عندي 5 أدوية كلهم بيشتركوا بنفس المادة الفعالة اللي هي بتكون من سودوفيدرين والكوافينيزين والترايبروليدين. البروليدين هي عبارة عن مضاد تحسس، الكوافينيزين هي طارد أو مقشع للبلغم، والسودوفيدرين هي مضادة للاحتقان. حكينا أي دواء بتركب من أكثر من مادة دوائية، أكثر من تركيبة، ممنوع لأقل من 6 سنوات. يخفف السعال المصاحب للبلغم، لا يعطى لمرضى القلب، نعرف ليش، والضغط والسكر. not OTC، ما بعطيها OTC، لازم وصف الطبيب. الجرعة من 6 ل 12 سنة 5 مل 3 مرات باليوم، أما البالغين 10 مل 3 مرات في اليوم. خلصنا هيك أدوية السعال الرطب والسعال الجاف. رح ناخذ هون الأعشاب. الأعشاب تستخدم في حالة السعال الجاف والرطب كميوكوليتيك، كمذيبة للبلغم. ممكن أستخدم الأعشاب في الحالتين. طيب، أول شيء عندي الفورتاس. الفورتاس طبعا هذا هو بتكون من عسل وزعتر، يستخدم للسعال الجاف والرطب. الجرعة من سنة ل4 سنوات بعطيه 5 مل 2 ل 3 مرات باليوم، من 4 سنوات ل6 سنوات ل7.5 مل 2 ل 3 مرات باليوم، من 6 ل 12 سنة 10 مل 2 ل 3 مرات باليوم، أما البالغين 15 مل 2 إلى 3 مرات باليوم. هذا بالنسبة للفورتاس. يضبط للكحتين أو للنوعين من السعال الجاف والرطب. 2 عندي الجوافة سيرب. شراب الجوافة بتكون من عسل والأوراق الجوافة، تستعمل من عمر 3 سنوات إلى 65 سنة. ما في دراسات كافية خلال فترة الحمل، يعني ما بنقدر استخدمها.
لا يستخدم للحوامل أو مرضى الكبد والكلى والسكر الغير منضبط. الآثار الجانبية، لأنه أصلا محلي صناعي فيه السوربيتول، من الآثار الجانبية ممكن يسبب لي الإسهال لأنه فيه مادة السوربيتول. الجرعة من 3 سنوات ل5 سنوات 2.5 مل 3 إلى 4 مرات باليوم لمدة 5 أيام. من 5 ل 12 سنة 5 مل 3 إلى 4 مرات باليوم لمدة 5 أيام. أما البالغين 10 مل 3 إلى 4 مرات في اليوم لمدة 5 أيام. اللبلاب، هيك شكل ورقة اللبلاب. اللبلاب المتسلق، اللبلاب الآيفي، أشهر من نار على علم. من الأسماء التجارية الكوف سبان، الهيلكس، الهيدرا، الآيفي، الآيفي كالم، الآيفيلكس، والبروسبان هنا على شكل تحاميل. بروسبان شراب، جوسبان واللبلاب. إذن الآيفي رح نلاقيه ببعض الشرابات والتحاميل والقطرات مثل اللبلاب، الجوسبان، البروسبان، آيفيلكس، والآيفي كال، والآيفي، والهيدرال، والهيلكس، والكوفسبان. الآيفي طبعا آمن للاستخدام في فترة الحمل لكن لمدة قصيرة جدا 5 إلى 10 أيام. في الوقت الحالي طلعت دراسات إنها غير آمنة للحامل. إحنا أحسن شيء نفضل استشارة الطبيب، ممكن يعطيها آيفي أو ممكن يعطيها دواء تاني. إذا كانت آمنة. في الوقت الحالي ما في دراسات كافية على أمانتها في فترة الحمل. كمان كانت تعطى لأقل من 2 سنين، في الوقت الحالي تستخدم لأكبر من 2 سنين. هي آمنة لمرضى الضغط والسكري. الآثار الجانبية ممكن تسبب مشاكل في الجهاز الهضمي مثل الإسهال لأن فيه مادة السوربيتول، وممكن تسبب للحساسية. بالنسبة للتحاميل، التحاميل حكينا هي تستخدم كلها النبتة الآيفي من 2 فما فوق. إذن عندي من 2 ل5 سنوات ممكن أستخدم تحميلها 2 مرات باليوم. إما يكون أكبر من 5 سنوات تحميلها 3 مرات باليوم. التحاميل بالأسماء التجارية الآتية: البلاب، بروسبان، والريكتو لاب. طب التحاميل ما هي علاقتها بأدوية السعلة؟ التحاميل نستخدم في حالة الطفل عنده سعال بالبلغم ومش قادر يطلع البلغم، يخرج البلغم عن طريق البراز. ممكن الدكتور يكتب لأقل من سنة نص تحميلها 2 مرات باليوم، دكتور حر. بالنسبة للشراب، من 2 ل5 سنوات 2.5 مل 2 إلى 3 مرات باليوم. من 5 ل 12 سنة 5 مل 2 إلى 3 مرات باليوم. وبالنسبة للبالغين 10 مل 3 مرات في اليوم. 2.5 مل يعني نص ملعقة صغيرة، 5 مل يعني ملعقة صغيرة، 10 مل ملعقة كبيرة 3 مرات باليوم. بالنسبة للقطرات، زمان كانت تعطى لأقل من سنة على أساس أن القطرات تعطى كل قطرة لكل كيلو 3 مرات باليوم، وأن ما نتجاوز 8 إلى 10 دروب. المنتج الرابع أو العشبة الرابعة رح ناخذ دوايين مع بعض: البيلارغوس والزوركس. هاي النبتة الحلوة هي اللي تتكون منها الزوركس والبيلارغوس، اللي هي اسمها البيلارغونيوم. شوف النبتة ما أحلاها. هذه بتشتغل كمذيب للبلغم، للسعال الرطب والسعال الجاف، وبتشتغل كمان كمضاد للفيروسات ومقوي للمناعة. طبعا ما بتنعطى للأطفال أقل من 6 سنوات ومرضى الكبد والكلى وزيادة الميل النزيف والحامل والمرضع. التداخلات: الأسبرين والوارفرين، هون طبعا شكل الزوركس. آمنة لمريض الضغط والسكري المكتوب عليها شوجر فري والكحول فري. وتستخدم كمان لمشاكل أعراض التهاب الجهاز التنفسي، البرد والرشح وألم الحلق والسعال والاحتقان. التداخلات الدوائية: بما أنها مادة تشتغل كمويعة ممكن تتداخل مع الأسبرين والوارفرين. تمام. هذا الزوركس. البيلارغوس والزوركس، الجرعة من 6 سنوات ل 12 سنة رح نستخدم 2.5 مل إلى 5 مل 3 مرات باليوم. أما البالغين 10 مل 3 مرات في اليوم. البيليكا دروب طبعا في زنجبيل، تستخدم كمذيب للبلغم. هي آمنة لأنها دروب لمريض السكر، مشاكل الجهاز الهضمي مثل الإسهال. بتنعطى من الولادة للسنتين 5 قطرات 4 مرات. من 2 إلى 5 سنوات 8 قطرات 4 مرات. وآمنة لمريض السكر. زيل بتكون من جنجر، زنجبيل وليكوريش. ليكوريش هو عرق السوس.
يستخدم في سعال الجاف والسعال بالبلغم. طبعا في منه نوعين زيل، زيل كيدز دروب للأطفال، دروب قطرات، وفي عندي السيرب. هذا أشهر دواء. الزيل كيدز آمن من عمر اليوم، خالي من السكر والكحول، غير آمن للحامل والمرضع، ما بعطي للحامل. الجرعة أقل من عمر السنة، نقطة لكل كيلو 3 مرات باليوم. من سنة ل3 سنوات 10 إلى 15 نقطة من مرتين ل3 مرات باليوم. من 3 سنوات ل6 سنوات 15 إلى 20 نقطة مرتين إلى 3 مرات باليوم. أكبر من هيك بعطيه السيرب. إذا أول شيء عندي الدروب للرضع. أما الزيل سيرب هو شراب للكبار، خال من السكر والكحول، آمن لمريض السكري والحامل والمرضع. الحامل والمرضع بعطيهم زيل سيرب وكمان أقل من 12 سنة. الأطفال جرعتهم 2.5 مل إلى 5 مل 3 مرات باليوم، أما الكبار 5 مل إلى 10 مل 3 مرات باليوم. إذن الشراب هو الآمن للحامل والمرضع، أما الدروب غير آمن.